رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم. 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 قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم. قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم. قد نبأنا الله من أخباركم. قد نبأنا الله من أخباركم. نبأنا الله. نبأنا الله. نبأنا الله. نبأنا الله. फिर से पढ़ें قل لا. قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم. وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون. وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون. وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون. وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون नहीं है, ثم تردون. मीम पे क्या है? आगे अलिफ नहीं है. फिर से पढ़ें वसयरा अल्लाह. وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم. تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. فينبئكم بما كنتم تعملون. سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم. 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 فأعرضوا عنهم. فأعرضوا عنهم. إنهم رجس. إنهم رجس. رجس
जीम पे क्या होगा? रिज्स, रिज्स। फिर से पढ़े। इन्नहुम रिज्सुन व मअवाहुम जहन्नम। हमजा को वाज़ेह करें। जज़ाअम बिमा कानू यक्सिबून। हमजा को वाज़ेह करें। يحلفون لكم لترضوا عنهم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر फिर से पढ़ें الأعراب ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص यत्तखिदु और युनफिकु ذु और कु इनको लंबा नहीं करें। फिर से पढ़ें ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص ويتربص بكم الدوائر ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء دائرة السوء عليهم دائرة السوء والله
سميع عليم. والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول. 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 ويتخذ ما नहीं है, وयत्तखिज़ ما. जी फिर से पढ़ें. ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول. ألا إنها قربة لهم. ألا إنها قربة لهم. قربة لهم. قربة لهم. फिर से ألا. ألا إنها قربة لهم. سيدخلهم الله في رحمته. سيدخلهم الله في رحمته. سيدخلهم الله في رحمته. سيدخلهم الله في رحمته. إن الله غفور رحيم. إن الله غفور رحيم. غفور رحيم. غفور رحيم. غفور رحيم. غفور رحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. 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 بإحسان رضي الله. بإحسان رضي الله. بإحسان رضي الله. بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. अब पढ़ें والذين والذين اتبعوهم بإحسان
ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار أنهار تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم وممن حولكم من الأعراب منافقون من الأعراب इसको मिनल यूं नहीं पढ़ेंगे फिर से वमिम्मन ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم ثم يردون إلى عذاب عظيم फिर से पढ़ेंगे सनुअज़्ज़िबुहुम से और आइन और हमजा को अलग अलग वाज़ेह करेंगे आइन को आइन ही और हमजा को हमजा ही जी وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا بذنوبهم ذنوبهم नहीं है और عملا صالحا وآخر سيئا फिर से पढ़ें وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم
عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم غفور رحيم إن الله غفور رحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها تطهرهم وتزكيهم بها تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم फिर से पढ़ें तुताहिरुहुम وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم سكن لهم والله سميع عليم ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات फिर से وأن الله هو التواب الرحيم هو التواب الرحيم وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم
فينبئكم بما كنتم تعملون وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.